مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. في فيديو اليوم اول فيديو لنا بهذا القناة، راح نحكي على بنت مستفزة نوعا ما. صار لها فترة طبعا طالعة على ال social media وخاصة الانستغرام والتيك توك، مصروعين صرع. وبالاخير بتفتح لنا قناة باليوتيوب ما شاء الله بتوصل ما بعرف كم، ما بتابع. المهم خلينا نشوف بأول فيديو مع بعض. هذا wow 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 عن جد wow، هذا perfect perfect perfect، بس هذا ايو. ليه؟ لو ما صيرت اودي تمام كنت اقول ايو ايو، بس صيرت اودي عم تقولي لا ايو ايو ايو. طبعا يا جماعة الشخصية بتشبه شخصية ميسي نوعا ما، الشاب يعني بيشبه شخصية ميسي نوعا ما، مو زيادة ولا ناقص. المهم هي هيك شغلة. يعني أول شيء خلينا نتعرف عليها شلون هي بتشتغل، شلون هي بتشتغل، قصدي شلون هي بتقدم محتوى. ركز. المهم هي محتواها بس بريفيك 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 wow wow wow، يعني تعواي مع شوية هذا. هذيك الأيام دمجت، صارت number 1 حاليا بالاستفزاز يا عزيزاتي المشاهد. خلينا نكمل. ايو ايو يا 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 شباب شباب، نحن ب 2025. لا بالله عليكي 2025، سمعت؟ سمعتي؟ 2025، يعني هي متقدمة علينا أجيال وأجيال. نحن ب 2018 يعني ولا جيل. المهم هي متقدمة علينا، نحن ب 2018 لسه، هالسنة اللي دا تجي ندخل 2018، يعني ما ضل شيء. بالله عليكي ب 2025 يا شباب، انتم ما بتعرفوا ليش نحن ب 2025؟ بالله عليك خلينا نكمل. انت شو شايف شيء انا مو شايفته؟ انتوا شو شايفين نحن؟ انا مو شايفته. okay هلا شوفي، انا شايف هديك الهي هذا هدوليك، بعدين كتير يا ايو كتير يا يعني ميرسي يعني، بس كتير يا كتير ياي. اللي بعده تعرفتوا عليها، اللي بعده هذا wow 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 عن جد wow، هذا يقبل قلبي شي perfect perfect perfect. okay بهاي الفيديو عم بتقيم رونالدو، ميسي، نيمار. رونالدو بالنص طبعا، الميسي هذا wow wow wow، هذا اما هذا هلا بنشوف النيمار لان انا شفت الفيديو يا جماعه. بس هذا ايو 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 يا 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 شباب، انه انتو شو شايفين شي انا مو شايفته؟ شفت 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 هذا ايو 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 يا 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 شباب، نحن ب 2025 اكيد. واحد اثنين، جرابات نيمار هي هيك بس جراباته تسوى كنوز بالنسبة لها، بس عشان الفيديو تسليك هذا هذوليك. خلينا نكمل. هذا wow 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 عن جد wow. هلا عم بتقيم لبس الشباب، يعني هلا حاليا الكنزة شوي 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 بننزل، خليك لا تروح. هذا perfect perfect perfect، بس هذا ايو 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 يا يا يا. يا عزيزي وعزيزتي المشاهد، بس عزيزتي خليك على طرف. عزيزي المشاهد، إذا أنت عندك عضلات وحابب عم تبني عضلاتك للمستقبل، فحابب أقول لك إنه أنت خسران. هي عم بتقيم اللي عنده عضلات والزلمة عنده عضل، تمام؟ اسمع، ما له علاقة، بس إنه عنده عضل عم بيطلع منه الريحة. بس اللي عنده كرش، تمام، وبيجي من الشمس، بكون بالصيف بيرمي على الشغل، بيرجع الريحة معرق منه، تمام، ريحة العرق والزنخ، وعنده كرش، اخر شيء بيضرب لك ارجلي. هذا wow wow wow، لا مو wow، perfect perfect perfect. فهمت؟ خليك كمل. شباب نحن ب 2025، انت شو شايف شيء انا مو شايفته؟ ايو كتير يا ايو كتير يا. okay بالاخير بتقول لك ايو كتير يا، يعني شايفة جسمك مسطرة بدي تحشب بهداك الهين. هذا wow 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 عن جد wow. شاب حيطة حلق wow wow wow. شوف يا عزيزي المشاهد، wow، حط لك حلق، حط حلق، بقول لك حط حلق. هذا perfect perfect perfect. تمام، هذا مو حيطة دقن، مو حيطة دقن، مو حيطة حلقة، وله دقن الزلمة، الله يرزقنا الدقن طبعا. perfect perfect perfect. بس هذا ايو ايو ايو. تمام، هذا ما عنده دقن بس حيطة حلقة ايو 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 يعني لا، وهي عملت حركة بس لسه في صورة، يعني ما شالت، لو شالت الصورة كان بشوفه انا لحالي. يا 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 شباب، نحن ب2025، انت شو شايف شي انا مو شايفته؟ ايوه كتير، يا ما تعملها. الله شوفي، انا بصراحة شايف شغلة وحدة، بتحدى حدا انه منكم شاف انه الجحش اللي وراه هي دبدوب، مو جحش، هذا الحمار السحري، ما بعرف ايش اسمه يا عزيز عزيز، وحيد القرن. المهم ما بعرف والله، وحيد الحصان. هي اللعبة يعني في عالم عم تطلع على اللعبة أكتر، يعني فهمتي علي؟ فهمتي علي؟ يا ايش قدك حشرية. ايوه هذا wow wow wow. تمام. هون الشاب لبس شيء الابيض وموشم. wow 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 wow. خلينا نكمل. wow جاتو. هذا perfect perfect perfect. بس تمام. هون الشاب لبس اسود شيال وبدون وشم، حلو. هذا ايو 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 يا يا يا. بس شوفي، بتعرفي انه انا ما شفت الصورة الأخيرة؟ قلت لك انا معك، بس ما شفت الصورة الأخيرة لانه كان لي نظر بمكان ما خلاني اشوف الصورة الأخيرة. يعني والله ما بعرف. خلينا نكمل يا اعزائي المشاهد، لانه اول فيديو الي، تمام، فما بعرف ايش راح احكي ومتحمس بنفس الوقت. على الفيديو الثاني والثالث بنبدا بناخذ راحتنا. انا مجهز المكان للتصوير، بناخذ راحتنا، ولا يهمك ولا يهمني. okay، بس الله انا عم بستعجل بالتصوير لانه ما في حدا بالبيت وما حدا بيعرف انه انا عامل القناه، تمام؟ انه انا الشخص الوحيد اللي بيعرف انه عامل قناه هو انا حرفيا. الله، ها ما بعرف اذا انتوا عم تسمعوا ولا لا، مع ابن معلمي عم بدق مشان الشغل. المهم يا جماعه، حكيت معه، مع ابن معلمي، عشان مشان الشغل وما شغل، انه ليش منصرف بكير ما بكير. المهم طنش، خلينا نكمل. شباب، احنا ب 2025، انت شو شايف شيء انا مو شايفته؟ انه عن جد والله ليش تعمل هيك حبيبي؟ انه شو ليش؟ لا ما تعيدها، okay؟ كرمالك يعني ما تعيدها يا. لا لا، ما عجبني الفيديو. مين قال لك اقلبي شعرك؟ تمام يا عزيزي وعزيزتي المشاهدة، خلصنا الفيديو. ما بعرف ايش راح احكي والله العظيم، بس حرفيا حاليا بهالزمن الحالي اللي وصلنا فيها بجيل حاليا، يعني ب 2025، مثل ما ذكرتنا، صاروا كتير عالم يطلعوا الشهرة مشان الفلوس والشهرة يبيعوا حالهم. كتير عالم. هلا بغض النظر ما عم نحكي على البنت، تمام؟ فخلينا نحكي هيك يعني انا احكي وانت تسمعني وانت تحكي واسمعك، هيك ناخذ راي بعض. حاليا في كتير عالم عم بيطلعوا على التيك توك خاصة، اقسم بالله العظيم هاي قسم انه انا ما عندي تيك توك، تمام؟ ولكن بيطلع لي على اليوتيوب وعلى الانستا. انا عندي انستا بس ما عندي يوتيوب، ما عندي يوتيوب، عندي يوتيوب ما عندي تيك توك، تمام؟ فمشان ما حدا يجي ويقول لي انه انت كمان بالتيك توك، انا لا بطلع لا بشوف. هلا انا بس ما عندي. ان شاء الله ممكن بعد سنة، سنتين، 3، 4 بنسوي فيديوهات، ممكن انزل تيك توك، بس ممكن افتح كمان فيها قناة، صفحة على التيك توك، بس مستحيل اطلع على البثوث انه ازل حالي. مثل حاليا كتير فيديوهات عم بشوف كتير عالم عم بيزلوا حالهم، وفي عالم بيقول انه انا وانا وانا يعني ما فيني، المشكلة ما فيني اقول شلون بدي اقول انا هذا، انا انت هذا. المهم يعني اللي صار في عنا حاليا ب 2025، من 2024 لهلا كلها مزلة بمزلة على تعي نرتبط ونتزوج ونتطلق، كلياتها مشان المشاهدات. وبكون لا تزوج ولا تطلق ولا خطب ولا اشي، بس مشان مشاهدات. اخر شي بقول لك انه نحن اخوة. وفي عندك ظاهرة كمان حاليا طلع، الاستفزاز يا عزيزي وعزيزتي المشاهدة، ركز، الاستفزاز حرفيا، انه وحدة تجي وتكون مستفزة لهالدرجة مشان كم ليرة ومشان الشهرة ده، ولا بتقلك انه بكل فخر، ما راح احكي انه هي من وين، بس انه هي بتقلك بكل فخر. طبعا يا جماعة اذا شفتوا حدا مثلا نقول من الاردن، تمام، واحد او وحدة من الاردن وعلى ال social media ما حدا بيطيقها، يعني الناس ما مشكلة والله العظيم ما بعرف شلون بدي اسميها، يعني محتواها خرا، تمام، لا تشملوا كلياتهم. 1%، شفتوا واحد من سوريا محتواه خرا، لا تشملوا واحد بس، يعني الواحد ما مشكلة، الواحد هذا اللي عنده متابعين وبخرب اسمه ومن جنسيته بشمل كوكب الارض من امة محمد لا اله. تمام. يسعد مساكن او صباحكم. اول فيديو لي هي على اليوتيوب. طبعا انا جماعة مثل ما قلت لكم انا صورت وجهزت مقطع نظامي بمكان التصوير وكل شيء، بس المشكلة هون انه بعد ما صورت تكرر الصوت اكثر من مرة. طبعا ليش لحد الله عم بحكي، بس مشان يطول شوي المقطع، لانه المقطع البداية ما عرفت ايش بدي احكي وايش بدي اسوي. ف يلا سلام، بنشوفكم على خير.